مرحبا بكم اليوم ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال يا رب. اليوم ان شاء الله باش نبارطاجي معكم كيك بنين برشا. الكيك هذا يجيكم في فطور الصباح والا في الكوتيل العشوي، والا علاش زاد ينجم يكون في سحور رمضان ان شاء الله يا ربي على قريب. دونك يكون هكا حاجه سهله وبنينه وزاد ما تاخذش منا برشا الوقت كما قاعدين تشوفوا في البن قدامكم في الفيديو. دونك اليوم ان شاء الله باش نحضروا كيك بالجاس والشوكولا. يلا توا نبدو مع بعضنا في الغسيل ونشوف المقادير. ونبدو في الغسيل، واول حاجه نشوف لهنا الفرينه. البنات عندي تقريبا 200 غرام من الفرينه، تقريبا تعمل كاسين فرينه. عندي 4 بيضات، عندي كعبتين الجاس مقصرين مقصوصين جويدين. لهنا عندي تقريبا 90 غرام من البيبيتو الشوكولا. عندي نصف كاس من الحليب 100 مليلتر، 100 مليلتر من الزيت عملت حتى نصف كيس. وعندي اكثر من نصف الكاس شويه سكر. لهنا بالنسبه للاموند عندي تقريبا 30 غرام، وعندي واحده سكر فانيلا وواحدة خامية الحلويات. اول حاجه نحطوا البيضه متاعنا في السلاديله هنا وين باش نحضروا الخليط متاعنا، وباش نزيدوا عليه السكر فانيلا، وباش نزيدوا زاد السكر العادي، وباش نبدا نطلع فيهم كما قاعدين نشوفوا بالفوي الكتريك. دونك البنات بالطبيعه تنجموا تخدموا بيديكم، والا كان عندكم زاد الخلاط الكهربائي والا اي ولا البلندر، معناه اي حاجه تنجموا تخلطوا بها تعاونكم ان باش السكر والبيض يدخلوا في بعضهم بالباه ويتنجم هكا يتضاعف الحجم متاعهم. دونك كما قاعدين تشوفوا هنا البنات بقيت نخلط فيهم حتى تحصلت على المزيج هذا. بعد لصاي تحصلت على يبدو كل كريم هكا يبيض شويه. دونك لهنا وين نفس الوقت ما زلت نخلط، نزيد الزيت متاعي نخلطه بالباه ندخله في الوسط الخليط، ومن بعد باش نبدا نزيد في الحليب. هنا البنات بعد لا نزيدو الحليب متاعنا نقصوا شويه من القوه، ما عادش نحركوا بالياسر، خاطر ديجا باش يبدا يتنطر لنا برشا، وفي نفس الوقت باش ما نطيحوش البيضه متاعنا. دونك لهنا توا باش نجو المرحله الفرينه كما قاعدين تشوفوا البنات كالعاده. دونك الفرينه متاعنا نخلطوا هكا بشويه بشويه، وكما تشوفوا دونك معناها نهزو بالمغرفه، ما نحطوهاش الكل في مره واحده، ودوما نعملوا مغرفه ونخلطوها. دونك الفرينة متاعنا لازم ديما تكون مغربلة. لهنا البنات كيف ما قلت لكم استحقيت كاسين فرينة. انتم على حسب الفرينة متاعكم تنجموا تاخذوا بين كاسين حتى 3 كيسين. دونك الأغلبية معناها تنجموا تزيد بالأخص كاسين ونص. المهم تزيدوا بشوية حتى تحصلوا على القوام هذا البنات كما قاعدين نشوفوا. هذا القوام اللي تنجموا اللي يلزمكم تتحصلوا عليه. وتوا باش نزيد الجاس متاعي نخلطه بالباهي، ومن بعد باش نزيدو زاد الشوكولا مانيش باش نحطها الكل، نخلي منها شويه هكا من بعد باش نحط نزين بها زاد من الفوق. نخلطوهم الكل. شوفوا معايا البنات القوام، دوك تركزوا على القوام باش من بعد ما تغلطوش. لهنا باش نحط الخميره متاعنا ديما نحطوها اخر حاجه، وباش نخلطوها بالباهي في وسط الخليط. ولهنا زاد البنات يلزمنا نسخنوا الفرن متاعنا، نحطوه من توا يسخن على 180 درجه. وتوا صاي بعد لا كملنا الخليط. دوك خديت المول اللي باش نطيب فيه ودهنته بالزبده كما قاعدين تشوفوا. دوك تنجموا تختاروا اي مول تحبوا عليه البنات. وباش نحط الخليط متاعنا لهنا كما تشوفوا البنات. دوك خديت كعبتين اجاز وقصيتهم بالطريقه هذه. نحاول نحطهم شويه مسويين هكا باش يعطوا من بعد منظر مزيان. لهنا بعد لا حطيت الجاز دونك من الفوق باش نزين باللوز متاعنا كما تشوفوا. دونك اللوز نحطو هكا من الفوق يكون اختياري، ولكن يجي بنين برشا مع الإجاس والشوكولا. واخر حاجه هي توا باش نحط الشوكولا اللي باش نزين بها من فوق. وتوا دونك باش ندخلو للفور على 180 درجه البنات كيف ما قلت لكم تقريبا لمده 40 دقيقه كالعاده. دونك قبل لا نخرجو نتفقدوا نحطو هكا سكينه، اذا كان خرجت السكينه شيحه دونك راهو الجاتو متاعنا صايي حضر.
ولهنا صايي البنات الجاتو متاعنا صايي أحضر، وشوفوا ما شاء الله على اللون المزيان. دونك هكا خليته يبرد هكا شوية باش نجم نقصو. دونك لهنا نحو المول. دونك البنات هذا المول يعجبني برشا خاطر يتنحى بكل سهولة. ونقصو الجاتو متاعنا والا الكيك ونشوفوا البنة. هنا البنات كيف ما قلت لكم ننصحكم بيه على خاطر الحق البنات راهو بنين برشا، بالاخص الجو تاع الشوكولا والجاس مع بعضهم. شوفوا البنات كيفاش يكون طري من الداخل. نودكم ولا نشهيكم. وشوفوا زادا البنات المقسوم تاع الجاس كيفاش يكونوا بنين في وسط الجاتو من الداخل. دونك لهنا صايي البنات الغوسيت نتاع اليوم كملت. ان شاء الله يا ربي زادا تجربوها. ما تنساوش زادا البنات باش تعملوا جيم للفيديو وتشتركوا في القناه اذا كنتم اول مره تشارفونا. وتوا ما بقى لي كان باش نقول لكم بسلامه، وان شاء الله في فيديو جديد وفي غوسيت جديده وبسلامه.